السلام عليكم من مركز جراحات الشخير، وزي ما بنقول دايما بفضل ربنا علينا من نجاح لنجاح. النهارده الحقيقه نجحنا مع مدام نهله من اسكندريه. مشكله كبيره ومشكله شخير، صح كده؟ مشكله خنقه ومشكله صداع. طب ما نشيل الدعامه ونتكلم ان شاء الله. عشان هي قاعده تقول لي انا بقيت كويسه، انا الحمد لله بقيت احسن. قلت لها احسن ايه؟ ده لسه الدعامه في مناخيري. امال لما الدعامه تتشال هنعمل ايه؟ مش عارفه، بس انا واثقه يعني من حضرتك جدا. يعني انت اتحسنتي من قبل ما اشيل الدعامه؟ لا يعني الفرق حتى باجي انام طبعا بتنفس من البق، من البق طبعا. بس بحس بالهواء، يعني حاجات اكتر من قبل العمليه. ايوه الاول انا كنت بعاني جدا. استني بقى، استنيني نشيل الدعامه بعدين تتكلمي بقلب بقى. نضف مناخيرك بالراحه خالص. ها؟ لا انا مبسوطه جدا. لا لسه جدا برضه لسه. اتفضل. ها؟ حاسه بالهوا وهو داخل جوه. شفت صوتك اتغير ازاي؟ ايوه طبعا الفرق، يعني فرق انا حبيت بس اخليها تتكلم قبل ما نشيل الدعامه، عشان كان في بنسميها نزل تون، يعني شويه خنفه بساط. طبعا ده طبيعي جدا والدعامه موجوده. الدعامه اتشالت. كلميني كده بقى ووريني صوتك ونفسك وقولي لي اخبارك ايه. لا انا مبسوطه جدا، انا مش متخيله بجد يعني. انا فضلت فتره انا كنت بعاني، يعني اجي انام ما بعرفش. انا بقالي حوالي 3 سنين او 4 سنين تقريبا كده. انا ما كنتش حاسه بيها ان انا عندي انسداد. انا اكتشفت الموضوع ده من 2-3 كويس. جيت رحت لكذا دكتور، قالوا لي انت مش محتاجه. في اسكندريه. ايوه قالوا لي العمليه انت مش محتاجه العمليه قوي. طبعا اعطوني ادويه والبخاخات. انا كنت بستخدم بخاختين في اليوم. يا نهار ابيض. وممكن 10 مرات او اكتر. وطبعا دي مش راضيه تتفتح خالص. وباجي اثناء النوم ببقى مش قادره اخد نفسي، يعني بحس ان انا 3 سنين على كده. يعني انا عنيت دلوقتي. لا النوم بالليل كان اخباره ايه؟ ما كنتش بعرف الاول، ما كنتش بعرف انام خالص. كنت برفع، لازم احط حاجه عاليه عشان انام، بس ما كنتش بعرف انام للدرجه دي. خلينا اكلمك. والصداع على طول وانسداد. يعني انا ببقى هنام من كتر الخنقه اللي عندي وضيق التنفس، ببقى حاسه ان انا مش هصحى تاني. انت صغيره في السن، ازاي كنت متحمله كل الفتره دي بكل التعب اللي انت بتقوليه؟ والمشكله ان انا رحت لكذا دكتور. قالوا لي لا العمليه مش محتاجه لها قوي. قالوا لي الحل اللي احنا عملناه يعني محدش جاب لك سيره الحلق خالص؟ لا محدش جاب لي سيره الموضوع ده خالص. ولا سقف الحلق ولا اللهاء ولا المنطقه ولا الحلق ولا الكلام ده؟ لا خالص. لا انا بجد يعني ربنا يبارك لك، وانا بشكر حضرتك جدا. وانا بجد يعني انا جايه واثقه من حضرتك. انا قبل ما اجي انا ما كنتش اعرف حضرتك خالص. فدخلت على اليوتيوب فشفت الحالات العمليات اللي انت عاملها. لا جيت وانا مطمنه ان انا جايه المكان الصح وجايه عن ثقه يعني. وكنت عايزه يعني لما شفت الناس قلت انا عايزه اتصور زيهم. بجد؟ ايوه من الفرحه طبعا. من الفرحه. طيب انت بعد ما عملت العمليه والحمد لله مناخيرك فتحت وبقيتي كويسه، كنت متخيله ان التحسن هيبقى كده؟ بصراحه لا خالص خالص. مش لهذه الدرجه؟ لا. اكتر حاجه اتحسنت فيك ايه؟ كل حاجه، يعني الانف اهم حاجه طبعا. كفايه ان انا حاسه بالهواء وهو داخل جوه. انا ما كنتش بحس بيه خالص. انت بتتكلمي هنا واحنا في مصر، امال لو رحت اسكندريه وهوا البحر بقى والكلام ده هتقولي ايه؟ ما كنتش بحس بكل ده. معقوله؟ والله فعلا بجد. وغير كده انا كنت ببقى خارجه وفجاه دي بتقفل وعندي كمان ضيق في التنفس، فكنت بتعب وكنت كل شويه جلسات نفس وكده ومحلول. للدرجه دي؟ انا جلسه النفس مش كنت باخدها عشان تفتح صدري، ما انا عندي انسداد. وعندي انسداد في الانف، فكنت باخدها كانت شويه. عايز اسالك سؤال بقى، مش عايز اقول خاص شويه. زوجك مشكلتك كانت عامله له ايه بصراحه؟ لا كانت عامله له مشكله. طبعا ان هو بيسافر دايما. فلما نزل الاجازه دي قبل ما يسافر هو عانى معايا يعني. كان على طول كل يوم والتاني في المستشفى عشانك. معايا. فهو من كتر كانش بيتضايق؟
لا هو متضايق عليا، متضايق عليكي طبعا، زعلان عشاني عشان اللي انا فيه. آه. يعني بيقول لي انا وانتي بتاخدي جلسه النفس وتعبانه وكده، انا حسيت طفله صغيره وانتي بتعيطي. للدرجه دي؟ جدا. الموضوع كان مضايقني من ساعه ما عملنا العمليه لغايه النهارده ما خدتيش ولا جلسات نفس ولا عملت ولا حاجة. اي حاجه وحاسه ولا بتحسن؟ اي حاجه. امال دلوقتي الاخبار ايه؟ لا احسن بكتير، انا بجد مبسوطه. شافك بعد ما عملت العمليه؟ ولا مسافر؟ لا مسافر. بس انا بعد ما عملت العمليه هو كلمني فيديو وكده، فطبعا دي عشان انا كنت بتنفس طبعا من بقي، ودي كانت مسدوده، بس باجي في طبعا افرازات بتنزل والحاجات دي، والافرازات دي كانت عامله لي التهاب في المعده. يعني انا بقالي سنه ادويه معده من دكتور. ال10 ايام دول اخبارك ايه في المعده؟ لا احسن يعني ازاي؟ الادويه وقفتها كمان لوحدك؟ انا ما كنتش اقدر ان انا افوت الادويه دقيقه واحده، يعني قبل الاكل وبعد كنت عارفه ان انت بعد العمليه الادويه بتاعت المعده هتقل وهتنتهي ان انا فضلت سنه بعاني سنه بالظبط، ورحت لكذا دكتور وطلب مني منظار وكده. اخر دكتور رحت له قال لي انت المشكله عندك الانسداد اللي في الانف، هو المخاط اللي بينزل على المعده عامل لك التهاب. قال لي انت المشكله كلها عندك في دي. فمن بعد ما قال لي كده اخدت القرار، قلت لا انا لازم اعملها بقى، مش هينفع كده. الحمد لله. عملتيها وبقيتي كويسه؟ بقيت كويسه. انت جايه من اسكندريه النهارده؟ والله؟ ايوه يوم العمليه وجيت قبل كده. انت يوم العمليه عملت العمليه وروحتي ولا؟ روحت في نفس اليوم. ما بتيش في اي حته في مصر خايفه ولا مش عارف ولا حاجه خالص؟ لا روحتي وانت كلك ثقه؟ روحت وعادي والوضع كنت بتنزلي بقى ال10 ايام دول ورايحه وجايه؟ نزلت كذا مره. على فكره بتوع اسكندريه بيقولوا نزلت عشان تبقوا عارفين. نزلت كذا مره. كان في مشاكل في ال10 ايام دول؟ لا في الخروج مع انك عامله عمليه كبيره في زورك وعمليه الحاجز الانفي؟ انا ما حسيتش بيها خالص. شويه وجع في الزور صغير، بس كان الم في الزور بسيط، وكنت باخد مسكن وخلاص على كده. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. راجعه تاني مسافره تاني دلوقتي؟ طبعا انا بشكر حضرتك جدا. ربنا يكرمك. وانا مبسوطه من اللي انا وصلت له دلوقتي. طبعا الفضل يرجع لربنا طبعا. فانا مش عارفه يعني انا ولا اي حاجه خالص. الحمد لله على سلامتك اولا. يا رب دايما من نجاح لنجاح، وانت بجد دكتور ثقه ونعمه. يعني الامانه دي عندك. يعني انا اول لما جيت لحضرتك انت شرحت لك على الكام حاجه اللي عندي. انت قلت لي لا انت محتاجه عمليه. اللي قبل كده لا، يعني رحت لكذا دكتور لا، فانت طبعا كشفت عليا بالمنظار. طبعا. فدي كانت رايحه في داهيه، فدلوقتي لا. الحمد لله. الحمد لله على سلامتك مره الله يسلمك يا دكتور. ومنورانا في مصر. ربنا يكرمك ومنورانا في مصر، وترجعي ان شاء الله اسكندريه وتشمي هوا البحر بقى. اللي انا مش عارفه اشمه بقالي 3 سنين بالظبط كده. لا ده انت محرومه من حاجه مهمه جدا احنا محرومين منها، ما ينفعش. طبعا. والحمد لله على سلامتك وسلامه زوجك. الله يسلمك. مسلمين عليه جدا. ربنا يخليك يا رب. قولي جمله واحده لاي حد بيتفرج عليك. جمله لاي صغيره. انا طبعا بشكر الدكتور جدا، وهو دكتور ثقه، وبجد ربنا يبارك لك، ومن نجاح لنجاح، وان شاء الله تبقى احسن. ربنا يكرمك. بدعواتكم، انا مش عايز اكتر من كده. اكيد بس طبعا. اكيد. والحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. وسلامه كل اللي حواليك اللي كانوا تعبانين بتعبك. بتعبي جدا. هم عانوا معايا. طبعا. عانوا معايا كتير. طبعا. ده فضل من ربنا طبعا علينا وعلى عيانينا طبعا وعلى مرضانا. والحمد لله على سلامه مدام نهله طبعا. الله يسلمك. وزي ما بنقول دايما ده فضل من ربنا علينا. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم.